مرحبا فيكم بقناة احمد يجرب. تجربتنا لليوم راح تكون الموهيتو. راح نجرب باذن الله اليوم موهيتو، راح نسوي لكم اياه في اربع خطوات. راح نقدر نسوي الموهيتو. اللي نحتاجه 7 اب وسكر، نعناع، ليمون، ليمون ماي وليمون شرايح، واخيرا ليس اخرا ثلج. الادوات كوب او glass، وهذه ننطق فيها وبس. اول شيء نضيف الليمون، وبعد الليمون نضيف السكر، طبعا نحط كمية اللي تحبونها. نضيف النعناع كله. الحين الخطوة الأهم اللي راح نطقه فيه. ونضيف الثلج، بعدها نضيف الليمون، واخر شيء نضيف هذا. كذي صار الموهيتو جاهز عندنا وبس. باربع خطوات سويت لكم افضل موهيتو راح تجربونه واسهل. وبالهنا والشفا.